Cadeau. قول لبوك راه غنضربو. C'est déjà fait. وانا كنا راه ضربو. ماما. ما تخافوش، هذا mot de passe بيني وبين ولدي. بغيتي تقولي ولدنا فاطمة ماشي ولدك بوحدك. يلا نهربوا بولدنا ونمشيو نعيشوا في شي بلاصة بعيدة وجديدة. اسمحوا لي لا قاطعتكم. واش هاد البلاصة الجديدة اللي غتمشيو ليها محسوبة معكم انا ولا انا محسوبة على ازمور؟ لا فاتي، انت ما عندك فين تمشي، انت هي حياته الجديدة، وانا كنتمنى لكم الخير.